السلام عليكم الاخوان، انا جبت لكم واحد التطبيق ناضي كناضي، المهم زوين. يعني الناس اللي كيبغيو يقلبوا فاش يتفرجوا مثلا في الماتشات ولا في القنوات، وهذا التطبيق ان شاء الله راه غادي يكون غير بنجمة 6، يعني ما غيكونش بنجمة 3، يعني الخدمة ديالو غادي تكون غير بنجمة 6. كيف ما كتلاحظوا هذا هو التطبيق، انا غادي نقوم بالتثبيت ديالو. ها هو الاخوان سميتو الفراجة، نضغطو عليه بحال هكايا ونديرو له installer. كيف ما كتشوفوا هو كيتانستالا. ننتظروا واحد شوية. المهم تطبيق زوين الاخوان، صراحة انا كنتفرج فيه. انا غادي نخلي لكم حتى الرابط ديال القناة ديال المطور ديالو. القناة ديالو على الواتساب. كيف ما كتلاحظوا دابا كنتسناو داك ال analyse ديال الفيروس ديال داكشي. يعني التطبيق راه امن الاخوان، يعني عن تجربه. كيف ما كتشوفوا التطبيق امن، غادي نضغطوا على ouvrir. كيف ما كتلاحظوا هذا هو التطبيق، هذه هي الواجهة ديالو. يعني هنا هاد المتابعة هادي الا بغيتي يعني تشوف يعني المواقع التواصل الاجتماعي ديال السيد هذا اللي يعني المطور ديال هذا التطبيق هذا. المهم انا غادي نضغط على ليس الان، ها هي. كيف ما كتلاحظوا هو دخل. كيف ما كتلاحظوا راه كاين هنايا، سمحوا لي هاي الكاميرا شوية لهنا. كيف ما كتلاحظوا الاخوان هنايا ها نتوما المهم كيف ما كتلاحظوا في الاعلى في هذه البلاصة هذه، ها هي كيف ما كتشوفوها هنايا، ها هي يعني جارية الان. عاوتاني حنايا حدا هاد البلاصة هادي ها هي مقبله وهنايا منتهية. يعني هادو المباريات، يعني المباريات اللي كيكونوا مثلا جارية الان، يعني هو كيقول لك لا توجد مباراة جارية. المباريات المقبلة مثلا حنا نضغطوا عليها غادي نلقاو هنايا مثلا باريس سان جيرمان وتوتنهام، ها هي مثلا غادي تبدا مع 8. بحال دابا عاوتاني هنايا غادي نضغطو مثلا على هاد المنتهية كما كتلاحظوا ها هي، يعني لا توجد مباريات منتهية. المهم ما علينا، من بعد حنا اللي كيهمنا هو المقابلات اللي جارية. يعني ملي كتكون شي مقابلة بادية راه كتكون هنا. بالنسبة هنايا كيف ما كتلاحظوا هادو هما بلاصة المباريات، هي لتحت. بالنسبة عاوتاني هنايا هادي هي القنوات، يعني انا نضغط على القنوات ونشوف القنوات اللي كاينين. هانتوما كيف ما كتلاحظوا يعني هادو كاملين اللي فيهم هنايا بتشغل، هي بالاخضر. وبث متوقف، يعني البث الشغال يعني راها خدامه، يعني ملي كتكون بالاحمر راه كتكون متوقفه. بحال دابا انت هنايا ال beIN Sport، beIN Sport News، الرياضيه، يعني هادو خدامين، ندوزوهم بحال هكا. يعني هادو القنوات اللي خدامين هانتوما كتشوفوا فيهم هنايا. مثلا نجربوا، مثلا شنو نجربوا؟ نجربوا مثلا الرياضية مثلا، ها هي الرياضية مثلا، نضغطوا عليها ونشوفوها واش خدامة او لا لا. هنايا كيف ما كتلاحظوا ها هي يعني خدامة ناضية. كيف ما كتلاحظوا هنايا عاوتاني نشوفوا مثلا شي قناة أخرى، مثلا الجزيرة، ولا نشوفوا مثلا هاد ال beIN Sport، يعني كنضغطوا على القناة هكايا مثلا beIN Sport، وكنجيو كنضغطوا على ال serveur. وهنايا بعض الخطرات راهم كيكونوا بزاف les serveurs، ال serveur الاول، الثاني، الثالث، الرابع. المهم ما علينا، نضغطوا على ال serveur ونشوفوها حتى هي واش شغاله. كيف ما كتلاحظوا ها هي شغاله، يعني نحاول غير نخرج على حساب ال copyright. هانتوما الاخوان نخرج على حساب ال copyright. المهم التطبيق شوف راه زوين وفي المستوى كما قلت لكم. عاوتاني هنايا غادي نمشيو لهاد البلاصه هادي، هي فيها الافلام. مثلا نضغط على هاد الافلام وغادي نلقى هنايا العديد من الافلام، يعني هنايا واجدين هكا، يعني غير بحال دابا اللي بغى يتفرج. كيف ما كتلاحظوا هما الافلام، هاد جينيفر بويز، هاد الديناصور، كونغ سكيل، فهمتي؟ هما يعني افلام هنديه. المهم الكثير من الافلام هنايا كيف ما كتلاحظوا، هما الكثير من الافلام، العديد من الافلام تبارك الله ما شاء الله. كتلاحظوا هنايا هادو كلهم يعني افلام خدامين، هادو كاملين خدامين، يعني تشوفوهم بالخضر كلهم خدامين. يعني الناس اللي كتبغي الافلام ديال الرعب، اللي كتبغي الافلام ديال الاكشن، كوميديا. نضغطوا على شي فيلم نشوفوه يعني واش هادشي بالنية كاين خدامه ولا لا. هادشي كامل راه غير بنجمة 6 الاخوان خدام دابا، يعني باش تعرفوا شنو كاين، يعني راه ماشي بنجمة 3، غير نجمة 6 راه كلشي خدام. مثلا نضغطوا على هاد الفيلم هذا ونشوفوه واش غادي يخدم او لا ما غاديش يخدم. المهم التطبيق الاخوان دابا نخلي لكم الرابط ديالو ملي تحملوه. ننتظروا شي شويه على ما يتحمل الفيلم اللي بغينا نتفرجوا فيه. مثلا هانتوما الاخوان هو الفيلم يعني تحمل، هو بدا كيخدم كما كتلاحظوا. هانتوما الاخوان، باش ما يكونش عندنا شي copyright، يعني غير على حسب ال copyright الاخوان. المهم الى عجبكم هذا المحتوى ان شاء الله نبقاو مستمرين فيه، يعني نتوما دعمونا غير بالمشاركة في القناة، وحفزونا بديك ال like وشي تعليق زوين. وتحياتي للجميع. والتطبيق انا نخلي لكم الرابط ديالو باش تحملوه الاخوان. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.